السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم غادي نقدم لكم دجاج طيب فوق الملحه بالعشوب بطريقه جديده باش نبدلوا الروتين ديال الدجاج محمر. انا الدجاج وحده ردمتها وحده لا، ورافقت معاه خضر مسلوقه، باربه بطاطا وخيسو. شحرت الفلفله وصيبت الدغميره بالكبدات والبصله. تخليكم مع الطريقه المقادير ديال هاد الدجاج. هاد دجاجات متوسطين، ما يكونوش فيتين 2 كيلو، اولا كوكليات اولا دجاج صغير كيلو ونص 2 لاروب. المهم ما يكونوش فيتين 2 كيلو. امون افي اللي بغى يدير دجاجه وحده يدير، مهم كيبقى داكشي بحسب الاختيار. انا كنفضل دجاج صغير كيطيب دغيا. بالنسبه لهاد لا ماريناد هادي احتاجيت ليها ماما معلقه ديال سكينجبير، اولا معلقه ونص ديال سكينجبير عفوا، معلقه ديال الخرقوم، معلقه ديال الخرقوم عرق، ثومه غبره، معلقه ديال الثومه غبره، شويه ديال الملحه، يعني تقريبا راس الملح، راس المعلقه ديال الملحه. وكنحتاجو الزعتره. بالنسبه للزعتره هذه انا كندير لها هاد الطريقه هذه، كنغسلها كنديرها في صاشيه وكنشرها حتى كتنشف. كنبدا اللي كنحتاجها كنبدا ندير لها بحال هكا وكنسوس الزعتر عندنا من حتى كتبقى النسمه ديالها. عرفتي ما نقولش لكم الريحه دابا كيفاش طالعه. وكنحتاجو من هاد الزعتره هادي كنحتاجو منها واحد 2 معلقات حتى ل3. وكنحاولوا اننا نزيدو نحتحتوها هكا بيدينا، كنزيدو نعاودو نبركو عليها باش كتطلع ديك النسمه ديالها بهاد الطريقه هادي، ولا كنحكوها بين 2 اليدين كما كنديروا الزعفران شعره. كنحتاجو الزعتر بودغ. كنكرمو الزعتر، كندكوه. كنحتاجو من الزعتر بودغ، كنحتاجو منه معلقه. غادي نحركو الخليط ديالنا بزويته ديال العود، تقريبا واحد نص كاس ولا كاس لاروب. كنحركو هذيك لا ماريناد بزاف. كنشرملو الدجاج ديالنا كما كنشرملو بالضغميره العاديه، كنشرملو من الداخل من الجناب، كندخلو في هاد الحاشيات هنا، كنعاودو نشرملوه مزيان. المهم من مره ما كنشرملو الدجاج ديالنا كنخليوه يرتاح ساعتين 3 سوايع على حساب، لان هاد الطريقه ديال الطهي هذه كتحتاج على الاقل واحد ساعتين في الفران. بالنسبه للدجاج يكون ما وصلش 2 كيلو، ساعتين الا ربع حتى ساعتين ماكسيموم. كنخليو الدجاج ديالنا. دابا غادي ندوزو للطريقه باش غادي نحشيو هاد الدجاج. غادي نحتاجو عويدات ديال الزعتره، ورق سيدنا موسى كتبقى اختياريه، كاع هاد العشوب كيبقاو اختياريين. فلفله حاره مرقده. كنحتاجو الريوس ديال الثوم، 2 ريوس لكل فرخ، حيت انا ديجا دايره الثومه غبره في لا ماريناد. كنحتاجو قزبر ومعدنوس ربيطات، غادي ندير 3 ربيطات صغار. وكيبقى الحشوه كتبقى اختياريه. الحاجه الاساسيه في هذه الوصفه هي الملحه. بالنسبه لهاد الطريقه ديال الطياب، هنا عندنا واحد 3 كيلو ديال الملحه، تكون بحال هذه حرشه. الا لقيتوها ما لقيتوهاش غتستعملوا الملحه عاديه، وغادي نحركوها بالبيض ديال البيض. انا غنوريكم الطريقه. نولي باغي يخدم معايا. دابا غادي نخليكم، غادي نربط ربيطات ديالي ديال القزبر والمعدنوس، وغادي نرجع باش نحشي الدجاجات بهاد المكونات هادو. بالنسبه للحشو كما قلت لكم، ممكن انكم ديروا السلميه، ممكن انكم ديروا اي نسمه بغيتو تحشيو في الدجاج. ممكن انكم تعمروه كاريمون بالروز والزيتون، كيبقى داكشي اختياري. المهم دابا غادي نخلي الدجاج يرتاح. انا ديجا شرملته باش حيت ما عنديش الوقت بزاف. غادي نخليه يرتاح وغادي ندوز نربط الربيطات ديالي ديال القزبر، وغادي نعمرو. غنوريكم الطريقه باش غادي نطيبوا الملحه، نقادوها ان شاء الله وندخلوا الفران. خصو ديجا يكون سخون باش ما ياخذش لينا بزاف د الوقت. هادو هما الفراخ ديالنا كما كتشوفوا راه مشرملين مزيان.
شابعين بالزعتر، ريحتهم ما نقولش لكم ما شاء الله كيفاش طالعه. غادي نحاول نغطيها بلبسه حويجه. دابا بالنسبه ارتاحوا واحد ساعتين حتى 3 السوايع، غادي نبدا. غادي ندير واحد 2 عويدات حتى 3 ديال الزعتره، غنتنيها نهرسهم، غنخفيهم في قلب الدجاجه. وريقه ديال سيدنا موسى، مزيود ديال الحار منقط، وغادي نديرو 2 فصوص ديال الثوم غادي نديرهم، وربيطه ديال القزبر ومعدنوس. ممكن انكم ديروا السالميه، ديروا فليو، ديروا اي حاجه. المهم هو اننا نبدلوا الروتين ديال الدجاج محمر. دجاج محمر غادي ها هي وحده مخشيه، غنخشي هذه اللي من هنا باش تبان لكم قدام الكاميرا. غنخشينا هاد الاخرى غادي نجيو من تحتها وغنخشيوها نخرجوها من هنا. ما غتخشاش في ديك البلاصه، غتخشى من تحت الركبه وغتخرج هنا. شفتوا باش كتجي الدجاجه فيرمي من الداخل، يعني كتبقى مسدوده. الطريقه اللي كندير انا راه بغيت نعمر شي حاجه. المهم دابا هذه راه ماشي عمارة، ممكن تعمروها بالروز والزيتون. ها هي الدجاجه ديالنا غنحطوها على جنب، وغادي نجيب دجاجه اخرى بنفس الطريقه عاوتاني كيف ما كتشوفوا، مشرمله مزيان منقيه ومشرمله مزيان من الداخل. من هنا عاوتاني غنعاود نفس الطريقه، 2 فصاص ديال الثوم، ورقه سيدنا موسى، عويدات ديال الزعتره. غندير الزعتره انا بزاف هنا ماشي بالضروره نكمل. هذه ما درتش فيها الحار، غادي ندير ربيطه صغيره فيها بين قزبر ومعدنوس. هنايا درت المقله الوجديه وكنرش الملحه بحال هكا، وكنضغط خاصها تكون واحد لاكوش كبيره. وكيف ما قلت لكم خاص الدجاج يكون مسقطر، هانتوما كنزيد كنرش بحال هكا وكنضغط. ما تخافوش منه، راه ما غيجيش هذا لا مالح لا والو. هاد الملحه فقط غترجع عليه ديك السخونيه وغادي يطيب الدجاج بواحد الطريقه متساويه زوينه بزاف. راه ما غادي يجي لا مالح لا حتى شي حاجه. مورا ما ضغطت الملحه مزيان، تقريبا هنا عندي واحد كيلو ونص ديال الملحه حتى ل2 كيلو ديال الملحه. تكون حرشه، اللي ما لقاش الملحه حرشه عادي يستعمل الملحه البكيه. دابا كما قلت لكم عندي واحد الطبقه هنا غليظه، هانتوما كتشوفوا حتى لين واصله عندي الملحه حتى لي بوطون ديال اليدين ديالها. دابا غادي نحط الدجاج ديالنا. انا في الاول كنت درت في هاد الصينيه ساعه هزت لي الملحه بزاف، وداكشي علاش عاود درتها في المقله الوجديه ديالي. دابا غادي نحط الدجاجات بجوج هنايا، الدجاجات مشرملين. نبدا بوحده غادي نحطهم على الظهر ديالهم. غادي نخلفهم وحده هكا وحده هكا ونحطهم على الظهر. ما تخافوش من الملحه، ما غادي يدير ليها والو. دابا غادي نحط هاد الدجاجات هادو، غادي يكون ديجا الفران سخون. غادي ندخليه الدجاجات ديالنا، وغادي نوريكم الطريقه ديال الدجاجه الثالثه كيفاش غندير ليها. هنايا كبيت الملحه تقريبا 2 الباكيات ديال الملحه، ضغطتهم مزيان. ودابا غادي نجيب الملحه اللي عندي هنا. الملحه من الافضل تكون حرشه غليظه. الملحه غليظه. وغادي نجيب واحد 2 بيض ديال البيض، غادي نحرك بهم هذيك الملحه.
عرفتش كيبان لكم. حطينا الدجاج وغنبداو نلبسو عليها الملحه. بسم الله. مورا ما ردمنا الدجاجه ديالنا كيف ما كتشوفوا. بلاصه انا مكنتش كنشوف فيها، نعاود نقادها نزيد فيها شويه ديال الملحه. مورا ما ردمنا الدجاجه ديالنا غندخلوها الفران، كنديرو من الفوق وكنقصو الفران وكنخليوه يطيب، حيت هذا فيه البيض غتولي الملحه قاصحه، غادي خصنا باش نهرسوها. دابا غادي نخليو الدجاج ديالنا يطيب، وغادي ندوز انا باش نقدم نصايب السلطه ديالي اللي غنقدم مع الدجاج هذا، حيت ما فيهش التخميره، غيجي خصو ضروري اون سالاد باش نقدمو معاها. وكنخليكم دابا حتى نوريكم لو غيست ديال الوصفه. بنات ها هو الدجاج مورا ما خرجته. انا خليتها البلاصه هنا عريانه ما كملتهاش، ما قدتنيش الملحه، ما بغيتش نبقى ندير، ما ديوهاش في الفوضى اللي حدايا. المهم مع سلاطه وداكشي راك عارفه الجرده كيف تاخذ سميتو. هذا هو الدجاج، هانتوما غنبدا نهرس كما كتسمعوا راه قاصح وسخون. ها هو فوالا. دابا تهرست لينا الملحه، غنبداو نحلو. سخونه بزاف، ردوا بالكم. هيا طيبه، غادي نجربو هنايا اللحم طيب مزيان. هنا خلاص راه طيب. وهذا دابا غادي نهزو نحطو باش يتجمع ليا غير شويه من التحت. الا كان فيه ماء، الا ما كانش فيه الماء غنحطو ديريكت فوق البلا ديالي ونعاود نرجع لكم. هذا هو الدجاج مورا ما حيدناه من الملحه، هذه هي اللي ردمت لكم. والاخرين هما كما كتشوفوا محمرين بحال الدجاج محمر، بحال دايرين الزعفران، بحال هو راه ما فيه لا زعفران لا والو، فيه شويه ديال الخرقوم بلدي. ودرت معاه الرز بالمايس، بطاطا وخيزو مسلوقين، فلفله مشحره والباربه، والدغميره ديال الدجاج صايبتها بالدغميره العاديه بالكبدات والبصله. يلا بسلام عليكم.